السلام عليكم الخوت. كما كتشوفوا اليوم حنا كاينين في اساكا، وبالضبط السوق الاسبوعي اللي تيعمر في اساكا، اللي كتشوفوا ورايا. غادي ندخلوا اللي غادي نجيبوا فيه واحد الدوره. هذا السوق ما تيكونوش فيه البنات، ما تيكونوش فيه العيالات، تيكونوا فيه غير الرجال. بقاو معنا. البلاصة سميتها اساكا. اساكا، شوفوا الترانزيتات في ايتام، ايتام. ها هما الترانزيتات فاش غنركبوا. قلبوا شي ترانزيت. ها هي الترانزيت. فلر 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 فلر. السلام عليكم الخوت. كما كتشوفوا اليوم حنا كاينين في اساكا، وبالضبط السوق الاسبوعي اللي تيعمر في اساكا، اللي كتشوفوا ورايا. غادي ندخلوا اللي غادي نجيبوا فيه واحد الدوره. هذا السوق ما تيكونوش فيه البنات، ما تيكونوش فيه العيالات، تيكونوا فيه غير الرجال. بقاو معنا. اساكا اللي بعيدة بشي 70 كيلومتر على اكادير، واليوم السبت كيعمر عندهم واحد السوق هنا. غنشوفوا ندخلوا للسوق. هذا السوق ما تيكونوش فيه العيالات. السبت اساكا. هذا الموز، ال banane. كما كتشوفوا، شوف راه ما تبانش ليك شي دراري. شوفوا الزيتون، هذا مول الزيتون، هذا الزيتون. الزيتون عندهم تقريبا كلشي بلدي. هذا الفروج، سكي فروج السيمو، سكي شي فروج. شوف سبحان الله العظيم، داكشي عندهم باقي نسيت في شكال ياه. كيبيعوا الصابون، كيبيعوا البط ديال السردين، كيبيعوا جافيل. يعني هذه هي القرعه، القرع، القرعه. كاينه البصله، هذا المندرين. ناخذ شي كوميره هكا صاحبي. على مال على مال الكومير. هذا واحد شاشة على الحمر، عزكم الله. الا بغيتي دير البيض البلدي دي من هنا، ودير البيض البلدي دي من هنا. هذا العسل، العسل تم. بغيتي باش تقرصك شي دواء صاحبي، ياك النحل دواء، الا قرصاتو النحلة راه الدواء. سير اصاحبي سير. باش كما كتشوفوا الخوت، وصلنا لفندق الحمير، الفندق ديال اولا ال parking ديال الحمير. هاد الحمار مسكين، شفتو، ها هو. كتشوفوا دوك الحمير اللي لهيه. السيمو شوفوا. السلام عليكم. خير. هادو الناس ديال المنطقة. نشوفوا الفندق ديال هذا، ال parking ديال الحمير. كما كتشوفوا هذا هو ال parking ديال الحمير. كاين السوق صافي. السوق هضرنا فيه دور واحد خدينا. نكملوا. مازال ما درنا في السوق اصاحبي مزيان. ها انت. بسم الله. ريتم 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 ريتم. تاكسي. احنا وصلنا للاوضه وزلف كما كيسميوها، لوضه وزلف كما كتشوفوا، يعني لوضه وزلف بعيد على اكادير بشي 70 كيلومتر. فيها بعض الكتبان الرملية الرائعة بحال الا كاين في الصحراء. حنا غنمشيو ليهم، الخلا والقفار. هاد اللي رايحة صاحبي ما تجريش عليها، هاي قد خلات شو تن تن مشات اصاحبي. علاش جريتي عليها؟ القصة هذيك اصاحبي. هاي فيك الجوع راه غتاكلها. كما كتشوفوا بدا كيجينا الجوع وما كلينا والو، ما جبنا معنا ما ناكلو باش ما نتقلوش، ما جبناش معنا الماكله. كما كتشوفوا هاد التلال الرملية راه شي حاجة واعره، غنحاولوا نمشيو ليهم وغنمشيو ليهم ان شاء الله. رقم جينا بالرجل. جاب لي واحد السيد هنا سارح الغنم، سارح الغنم. هنا هابطين نشوفوا داك ديال الرمله، واحد التل ديال الرمله. هادشي غرق اصاحبي. كاين واد هنا، كاين واد. لا غنطلع من لهيه. كما كتشوفوا الماعز هنا، كاين الماعز. نحاولوا نطلعوا الفوق، يكون كاين الماعز هنا. رجع اصاحبي، راه فونديتي تماك اصاحبي. يلا وقف. احنا طالعين، عييت. خليهم غتصور. قربنا القمة، احنا قربنا ان شاء الله القمة. الهبوط راه ساهل. كما كتشوفوا الخوت، انا طالع مع التل ديال الرملة. نوريكم البحر، ها هو قال لكم البحر، هو البحر ها هو. قربت نوصل ان شاء الله. واخيرا واخيرا. المنظر جد رائع. كاين واحد شوية الصعوبة باش توصل للفوق، ولكن المنظر جد جد رائع. طلعوا على البحر لهاد الشيء. هذا هو البحر كما كتشوفوا، كما كتشوفوا المنظر جد رائع. من بعد ما تسلقت التل ديال الرملة، ها هو البحر فين كيبان لكم. بعد الماعز سارحين هنا، كما كتشوفوا المنظر جد رائع. هاد التلال الرملية، هذا لوضا وزلف، فيه تلال رمليه جد رائعة. غنحاولوا ننزلوا مع التل. ما طلعنا، 1 2 3 هوب. أوه. عيزات. كاينه السبرديله بالرمله. نقد السبرديله. هكا باش نتعقد الخيط. شحال ديال الرملة؟ تبارك الله. دابا مزيان. اي هاك واحد الخيط وخليت واحد. انت الغراب او الغربان. قربوا عندهم شوية. تبارك الله. الله العظيم لا. واحد المنظر جد رائع. حنا ديما وباقيين في لوضا وزلف. المنظر ديال البحر جد رائع كما كتشوفوا. هما المواج، ها هما بعد المعيزات، شي معيزات ها هما. هنا ما كاينش من تهبط الماء هنا. زعما والطريق فين غادا؟ هاد شي ديور كاين هنا تحت. اي هادوك حفاري. وجينا اليوم اصاحبي. كاين هاد البلاصة الاخرى فيها ديور واعرين. فين؟ فوق لهيه. احنا باقيين شادين الطريق. هما هادو يمكن الطريق الى كابول. احنا وصلنا. السلام عليكم. بخير. ما كاينش كيفاش نهبطوا لتحت؟ اللي بغى يهبط لتحت كيهبطوا من هنا. كما كتشوفوا احنا نازلين لتحت. هبطوا لتحت. هوبلا. احنا غادي نهبطوا لتحت. واش انت غتوصل بعدا؟ لا، واحد الديكور جد رائع كما كتشوفوا. انا نهبطوا تحت نشوفوا كي داير المنظر من تحت. يا ربي السلامة. الا غرق، الا سمعك شي واحد دابا، شي واحد الا بغى ينتحر غيجي غير لهنا. ها ماك صحاب الكسبة. شو هادو دوك المخلفات ديال بوزروك، يعني الناس اللي كيصاوبوا بوزروك كيصاوبوه هنا كما كتشوفوا. ها هما المخلفات. نمشيو لدوك التشابولات. هذاك شنو الناس اللي كيصاوبوا بوزروك؟ صدق واقع. ها واحد لوطيل ها هو شي خاوي ما فيه حتى واحد. البلاصة فين تيحرقوا، فين تطيبوا، فين هادو هما سميتو البيوت. ما عرفت واش الناس ساكنين هنا ولا ما عرفت. الا غتجي عندهم خصك تجي لهم من فوق، من السطح عاد الباب، تجي لهم فوق السطح. هادو ديال الصياده، ديال دوك صحاب القصبة اللي تيصيدوا بالقصبه. المنظر جد رائع. كما كتشوفوا البحر. الناس هنا تيصابوا بزاف ويسرو. واحد البراد، شو واحد البراد، يا سلام، بريريد، يعني اللي بيعمر الدكيكه ديالو. ديال فين؟ واخيرا احنا جينا للبلاصه. كما كتشوفوا، هذا هما الفوتايات. كما كتشوفوا، بعد تشابولات، يعني الناس كيخدموا هنا، كيصابوا بوزروق. كما كتشوفوا، هذا بوزروق. شو راه موسيقي هذا الحمار، سمع سمعها. اه اه او اه. احنا غاديين في الطريق. اول البحر فين كيبان لكم؟ قاصحة هادي. كما كتشوفوا، ضربنا واحد المسافة على رجلينا باش نقلبوا على الطريق. تودرت لينا، ودرنا على الطريق. فين هي؟ كما كتشوفوا، الخلا والقفار. ها ياك واحد بلاكات 60 ولا 80 كتبان ليا. كما كتشوفوا، تودرنا على الطريق. ها هو السيمون غادي. واخيرا لقينا الطريق، لقينا الكودرون. ها هو الكودرون، ها هما الطاكسيات. واخيرا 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 لقينا الكودرون. شي واحد الجحر، تبارك الله، ما عرفت ديالاش. واحد الجحر شحال، شوف. يلا ودي، يلا خرجت، تخرج لنا شي حاجه. صدق خرج هذيك شي حاجة لم تتوقعها في الحسبان. واخيرا، كما كتشوفوا، راه تنتسناو ال transport يجي، والو، الدنيا خاوية والخير والقفار، وفينا الجوع وما جناش الماء. ديال ال trajet ديال اليوم راه سالا، وال trajet الجاي ان شاء الله.